بنت الحلاق الهندي تصدمات وتشوكات من اللي عطيتها هديه اللي القيمة ديالها غالية بزاف. اليوم غادي نمشي عند بنت الحلاق وغادي نعطيها هديه اللي عمرها غتنساها في حياتها. موجد لها واحد الهدية اللي القيمة ديالها غالية غالية بزاف، وما غتكونش متوقعه مني نهائيا انني غادي ندي لها هاد الهدية. كيف قلت لكم راه ما كاينش الكور هنا نهائيا اصاحبي، راه الكوري الوحيد اللي كاين هو انايا. ما كيبانوش ليا الكور نهائيا، ما كيبان ليا غير انا هو الكوري الوحيد اللي كاين هنايا. ها الكور ما كانش، ما تشوفش حسهم. انا يلا وصلت دابا عند السيد باش غادي ناخذوا الهديه. Is it ready? Okay، الهدية ديالنا واجده، غادي نهزوها ونمشيو عند بنت الحلاق دابا باش نقدم ليها الهدية اللي غتصدمها ديال بصح، وغادي تاثر فيها وغادي تشوكيها وغتبقى لها ذكرى مدى الحياة ديالها. واش واجدين تشوفوها ولا تنمشيو عندها؟ هذه هي الهدية الخوت، التصويره ديالي مع الاب الهندي. كي جاتكم الخوت؟ هذه غادي نعطيها لها باش تعلقها في المحل. احسن حاجة درتها هي هذا ال cadeau هذا اللي غادي نعطيه لبنت الحلاق، يبقى ذكرى حتى تموت حتى هي ويموتوا كاملين، وحنا كاملين غادي نموتوا. وانت تقولوا لي كي جاتكم الطابلو، واش زوين ولا لا؟ هذا هو الاب ديالنا مسكين مات. غتبقى ديما في بالي، غادي تبقى ديما في بالي وديما في قلبي وديما غنتفكرك يا اجمل اب، يا احسن اب، يا افضل اب شفتو في حياتي. صراحة انا التصويره ناوي بها غير الخير، حيت انا عارف مساكن هما ما عندهمش شي تليفون اللي مزيان باش غيتصوروا، ما غاديش تكون عندهم كاع شي تصويره ديال الاب ديالهم، يعني هو جدهم. اكبر دليل هو انه جداتي انايا الله يرحمها مسكينه والله يوسع عليها، ما عندناش تصويره ديالها كاع نهائيا الى يومنا هذا. بغيت غير نشوفها كي دايرة في وجهها، ما عندناش التصويره ديالها. يعني هكا انا فكرت قلت غادي نعطيهم هاد التصويره هذه باش حتى الا جاو شي ابناء جداد، شي عائلة جديدة تزادت في العائله، يسولوا على جدهم يلقاو التصويره ويعرفوا غير كي داير في وجهه بعدا. واش فهمتوا ال plan؟ انا يلا وصلت دابا عند العائلة الهنديه، صراحة ما كاين حتى شي واحد هنا، ولكن غادي نحاول ندق عليهم نشوف واش كاين شي واحد هنا نعطيوه الهديه. Hello، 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 hello. هذا هو المحل ديال الحلاق الهندي مسكين، صافي حيدوا له داك ال matériel ديالو كامل، ردوها بلاصة ديال الماكله، ديال الخدمه، ديال العواصر. هنا فين كان مسكين الاب ديالنا مسكين. غتبقى ديما في قلبي وغتبقى ديما في بالي وعمري غادي ننساك وقلبي ديما معاك. Can you okay. غادي يمشي الغال هذا، غادي الغال بنت الحلاق الهندي. عرفتوا راه باقي على الضوء، الضوء كيشعل من هنا، والله الا باقي عاقل عليه كيشعل الضوء من هنا. غادي نزعمو ونشعلو الضوء. ها هو الضوء، شفتوه. غادي تجي باش نعطيها الهدية اللي جبت ليها، يحطوها فوق الثلاجه. How are you? Good. This is for you gift. Thank. अरे वाह, इंस्पायर हो गए ना। Yes. Thank you so much. ये मोबाइल ऊपर से मांग के लिया। Your husband. Okay. सामान जो दिया था गिफ्ट में। Long time, yeah, yes. ها هو مسكين الاب ديالها مسكين صاحبي، ها هو غتبقى ديما في قلبي. This is papa، papa. हाँ पापा، पता है आप कल आए ना। فرحانه، شفتوها صاحبي، راه حوايج بصح تقدر تفرح بنادم. والله حتى فرحات صاحبي، فرحات بزاف. चाचा थे तब। Hello. Namaste, how are you? Good. This is my father. كنبغيه انا هذا السيد هذا. غادي نحلوا لها الهدية بحال هكا باش نعطيوها لها تعلقها. आप यहाँ रखिए। ها هو الاب ديالنا، غادي يبقى ديما في البال صراحه، ان الله لا غيبقى ديما في البال. مسكينه صونات العائلة ديالها كاملة بكثرة الفرحه، تقول لهم جاب لي التصويره. شوف تبارك الله ما شاء الله التصويره كي جات، يا سلام. شوف راه عندهم هذيك التصويره صغيره، شفتوا؟ راه قلت لكم ان راه هنا الناس ما كيكونش عندهم تصاور بزاف. धन्यवाद، thank you. I love my father. I love him so much. कह रहे मेरे फादर है। को याद है चाचा ने फोटो बना के, चाचा बहुत मानता है। Thank you. Bye bye. Thank you. Bye bye. Bye bye. مسكينة. Okay, I will come later. Your 9 o'clock. 9 o'clock. Night, evening, night. Night I will. Okay. WhatsApp. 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 हाँ, व्हाट्सएप पर call. Okay, bye bye, thank you. انا فرحان دابا حيت فرحت هاد السيدة هذه. راه انايا راه باقي فيا الندم لحد الان علاش العائلة ديالي ما صوروش الجدة ديالي وخلاو لنا التصويره باش نشوفوها. هذه هي الحاجة اللي بقات فيا بزاف وما بغيتش هاد الغلط يوقع. ونتمنى منكم حتى نتوما حاولوا تصوروا الاجداد ديالكم والجدات ديالكم والعائلة والناس الكبار، صوروهم واحتفظوا بالتصاور، حيت غادي يجي واحد الجيل جديد في العائلة ديالك غيبغي يشوف جداه، غيبغي يشوف جدو، غيبغي يشوف خالو، عمو. فهذه شي حاجة زوينه. الله يحفظكم وتهلاو ليا في راسكم. هاد الراجل القصة ديالو غادي تصدمكم بزاف، صراحة قطع ليا في قلبي وديتو تهليت فيه في سبيل الله. اليوم غادي نمشي نشري ماكينة ديال الحسانه الاخ الحلاق الهندي، حيت مسكين بقى فيا بزاف ما عندوش ماكينة الحسانه، داكشي علاش غادي نعاونو في ال projet ديالو وغادي نشري ليه tondeuse باش يقدر يخدم مزيان وي développer المشروع ديالو. غادي نشوف مع هاد السيد شحال غادي يديني للمول. Hello, I want to go to V2 mall. V2 mall. How much? One. 100. Okay. I'm going with him. مسكين هاد السيد هو اللي غادي يديني. Thank you. I'm going with this man. عندهم واحد ال plan، فاش كتمشي عند شي واحد الاخر ما كيحملكش، ما عرفتش علاش كيجي كينوض معاه الصداع، بحال ال plan اللي وقع مع الاخ ديال الحلاق الهندي وهذاك السيد اللي من العائلة ديال الحلاق الهندي. دابا حنا غاديين مع هذا السيد هذا مسكين الله يجازيه بالخير، غادي يدينا لذاك المول هذاك. هذا السيد مسكين حتى هو غادي ندبر عليه بشي بركة ديال الفلوس، حيت مسكين كيضرب تماره ديال بصح، غادي نتهلاو فيه في سبيل الله. هذا المول هذا تقريبا بعيد علينا بواحد 2 كيلومتر. مسكين تخيلوا معايا مسافة ديال الطريق 2 كيلومتر بهاد البيكالا هادي وكيضرب تماره، وهذا الشيء كامل غير ب10 ديال الدراهم مغربية و2 كيلومتر. يعني هذا الشيء هذا راه خصو يحفزك انك تقرا ودير شي حاجة لحياتك. خصك تحمد الله، تحمد الله صاحبي على اي حاجه، راه كاين بنادم ما لاقي ما ياكل. يلا وصلني دابا لذاك المول اللي راني باغي نمشي ليه. Together eat together, come. غنعرض عليه قصة شي لعبه في سبيل الله، حيت مسكين ضرب تماره معايا. Okay، في سبيل الله الخوت، السيد كيضرب تماره، ديوه نعرضوا عليه شي حاجة يقصيها في سبيل الله، كيقوم بواحد العمل شاق ديال بصح. غادي نشوفوا شي بليصه، مسكين كيضرب تماره ديال بصح. ها هو الموني، غادي ناخذ الموني ونشوفوا شنو نقصيو دابا. What do you want? Hello, we want to eat. Chicken हंडी वंडी का क्या करें? एक चिकन रोल दे दें। Okay. You order? جبتو هنا، قلت له ياخذ اللي بغى، راه déjà خدا هو شي حاجة سميتها chicken، شي حاجة chicken. المهم انا قلت له خذ اللي بغيت، هو خدا هادي. هما غادي يوجدوا ليه داك الشيء ويجيبوا ليه يقصي. صراحة انا ما فياش الجوع، جبتو غير هو يقصي. What's your name? Jalil Ansari. جليل انصاري. Okay، في سبيل الله الخوت، في سبيل الله. هما جابوا له الماكلة ديالو دايرة بحال الشاورما. ها هو ديال القصي كيشوف مسكين، باينة في عينيه الحزن. نحاولوا نفرحوه بداك الشيء اللي قدينا عليه في سبيل الله. Assam Guwahati. صراحة أنا كيبقاو فيا الناس بحال هكا، والله إلا الناس اللي كتضرب تمارة كيبقاو فيا صراحة. تخيلوا معايا مسافة ديال 2 كيلومتر ب10 دراهم صاحبي، راه ما يمكنش، راه غيهرب ليك. ولكن غادي نحاول نعطيه واحد 200 درهم بحال هكا، حيت ما بقاش عندي الكاش صراحة. الفلوس اللي كانوا عندي عطيتهم لبنت الحلاق، فغادي نحاول نعطيه واحد 200 درهم باقية عندي في سبيل الله. المهم نعاونوه بداك الشيء اللي قدرنا عليه. 200 درهم بالنسبة ليه راه شي حاجة اللي بزاف. صراحة أنايا في الهند كيعجبوني الناس ديال الهند وكيعجبني الشعب الهندي، من أطيب الشعوب صراحة، الناس ظريفين وناس على قد الحال، ما ينصبوا عليك ما والو. تخيلوا معايا دابا أنا جبت هذا السيد هذا عرضت عليه ياكل، شنو مشى جاب؟ مشى جاب واحد الأكلة ب 10 دراهم، دابا هادشي اللي كياكل راه ب 10 دراهم، يعني ما طمعش فيا، مع العلم أنه كاينين ماكلات غاليين بزاف، ولكن ما مشاش جاب شي حاجة اللي غالية، مشى جاب داكشي على قد الحال. يعني شوف الناس هنايا ما كينصبوا عليك، ما كيبروفيتيو فيك ما والو. فدابا غادي نمشي بحالي، غادي نسلم عليه. مسكين قال لي نضرب بك الدورة. دابا انا normalement خصني نقطع غير منه، ولكن هو قال لي نمشي نضرب بك الدورة زعما، حيت مسكين انا تعاملت معاه وجبتو ياكل، بغى زعما يدير معايا شي حاجة مزيانه. It's okay, thank you, thank you, thank you so much. Okay. जाना चाहिए जाइए, हम आ रहे हैं। ها هي لقيت واحد اخرى الاخوان، نفس الماركة وبداك الثمن اللي كنت باغي، والله الا بداك الثمن اللي كنت باغي. ها هي باقية جديدة بالكرتونه ديالها، غادي ناخذوها ونديوها للحلاق لينا. It's working, working. Philips. Philips, good. Okay، غادي نديوها دابا للحلاق الهندي نخلصوه. قولوا لي كي جاتكم، واش ناضيه ولا لا؟ غنمشي نديها ليه دابا في سبيل الله الخوت. ناضيه، كتبان ناضيه. قولوا لي كي جاتكم، واش ناضيه ولا لا؟ غنمشي نديها ليه دابا الخوت في سبيل الله.